السلام عليكم مشاهدين قناة هيري كويزين، مرحبا بكم في فيديو جديد من المحل ديالكم، محل هيري كويزين لبيع الاواني المنزليه. بالنسبه للناس لاول مره كيشوفونا، راه حنا كنتواجدوا في مدينه تماره في مشروع ولاد مطاع قرب الشركه العامه لا بنك سوسيتي جينيرال. راه حنا جينا على اليمين ديال الشركه العامه، جينا في الصف ديال لانيمالغي بيت كلوب او تريتور غران بيفي. فكنتمنى ان شاء الله ان هاد لي روبير اللي كنعطيكم يكونوا باينين واضحين. الاشاره فقط، راه المحل ديالنا، العنوان المحل ديالنا راه حنا حاطينه في جوجل مابس، يكفي انكم تكتبوا هيري كويزين في جوجل مابس وراه غتوصلوا ان شاء الله حتى لعين المكان. فكنرحب بالجميع. دائما كيف ما متعودين، كيف ما كتشوفوا معايا الطبيله ديال هذا النهار هذا جبنا لكم تشكيله ديال المعينات ان شاء الله. كنتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم. كاينه معنا مفاجاه ديال الكوكوت اللي كل شيء كان كينتظرها مده وحنا كنتظروا انها تدخل. ف راها كاينه هذا النهار هذا، اضافه للبلاك اللي لقات الاقبال حتى هي راها دخلات. فكنتمنى ان شاء الله ان هذا الشيء ينال الاعجاب ديالكم. بسم الله على بركه الله. نبداو اول حاجه، نبداو بهاد لي كريبيير هادو، هاد المقيلات هادو ديال لي كريب ولا ديال البغرير، كل واحد شنو كيبغي هكذا يستعمل فيهم. عندنا القياس الصغير، الثمن ديالو 85 درهم. هاد المره هادي راه جات هاد المقيله هادي جات ناقصه على المره اللي فاتت. كيف ما كتشوفوا معايا اثمنه غتكون جد مناسبه وشي ميزات ان شاء الله كنتمنى انهم يعجبوكم. فكي قلت لكم هاد الكريبيير هادي ثمنها هو 85 درهم. عندنا هاد القياس هذا كيف ما شفتوا معايا كبيبره عليها، الثمن ديالها هو 110 ديال الدراهم. وهذه اثمنه ان شاء الله تكون حصريه عند هيري كويزين. كيف ما شفتوا معايا كاين عاود هذا الشكل هذا اللي كيجي هكذا، كيجي الشكل ديالو هكا بحال محرف هكذا من الفوق. الثمن ديالو هو 120 درهم وتبارك الله تقيقلين. للاشاره فقط، هذا راه الجرانيت وماركه اللي معروفه بزاف دائما كنخدموا بها بالنسبه لي كريبيير. الحمد لله مشكوره بزاف والناس كاع اللي داوها كلهم كيشكروها. تجربه شخصيه انا ايضا زوينه بزاف، كتطلع زوين. فيها حتى هادو المقيلات اللي كيكونوا هكا فيها 7 ديال الحفيرات و4 الحفيرات حتى هي راه كاينه. كي قلت لكم 85 درهم، 110 ديال الدراهم و 120 درهم. ندوز معكم لهنايا لهاد لي مول هادو حتى هما كتلقاو الاقبال كبير بزاف. هاد المره هاد الشكل هذا اللي كيجي هكا طويول كيف ما شفتوا معايا الشكل ديالو وتبارك الله دقيقلين. الاشاره بالنسبه لهاد لي مول كاينين ليميتاسيون ديالهم كيكون الشكل نفس لي موتيف ونفس الزوقه، ولكن تقل راه لا علاقه نهائيا. هادو تبارك الله راه دقيقلين وديال تركيا، ماشي ديال هنا اولا ديال الشينوا. هادو ديال تركيا شي حاجه زوينه. واللي زوين فيهم هادو مره انهم دخلوا بثمن ناقص شويه. الثمن ديالهم هو 150 درهم. كيف ما شفتوا معايا اللوينات اللي فيهم هاد المره نفس اللوينات ديال المره اللي فاتت اللي هو الكحل والكري وهاد البوردو هذا. اللوينات الصراحه كلهم حلوين ومزيونين بزاف، خصوصا هاد اللوينات هادو الصراحه كيجيو مزيونين هكذا. وحتى بالنسبه للطياب ديالهم طياب زوين، ما كيحرقوا وكيطلع داكشي زوين. فبصحه والراحه. ندوزو لهنايا، نبقاو هنايا مع الوليدات الصغار. هاد المره جبنا لهم عاود القريعات ديال المدرسه اللي كيديو معاهم. كيف ما شفتوا معايا الشكالات اللي كاينين، الثمن ديالهم هذا هو 17 درهم. هذا اللي زوين فيهم هو انهم من برا راهم بلاستيك ولكن من الداخل راه الزاج. كيف ما شفتوا معايا الشكل ديالهم فلتاج، حتى الماء الا درناه راه ما كيدوش ما كيسيلوش، زوينين. واللي زوين فيهم هو انهم هاد القريعات كيمكننا كيف ما شفتوا هاد القريعه هادي كيمكن لينا نحلوها، كيمكننا نحلوها الا بغينا نغسلوها الا بغينا ننظفوها. كيف ما شفتوا راه كتحل، كننظفوها مزيان وكنوليو عاوده كنرجعوها. الصراحه زوينه بزاف وعمليه. حتى بالنسبه للوليدات الصغار كنعرفوا بان المدارس اغلبيه المدارس خصوصا الا كانوا وليدات باقيين صغارين بزاف فما كيطلبوش ما كيفضلوش الزاج. فهذه صراحه شي حاجه اللي زوينه هكا حتى لا طاحت لهم راه البلاستيك وتبارك الله. صحيح هذا ديالها الغلاف هذا باش مغلف زوين بزاف. الثمن ديالهم كي قلت لكم هو 17 درهم. حتى بالنسبه لهذه الثمن ديالها 17 درهم. كاينه هاد البنانه هادي كنعرفوا الدخول المدرسي، هذه الصراحه ما كتقتصر
كيقتصرش غير على البنان. بعض المرات هكذا الا ما كانش غنصيفط لوليداتي مثلا ديسير اخر من غير البنان، راه كيمكن ندير له هنايا عنيبات كنقطع له شي مسائل اولا اللي في خويساك، يعني ما كتبقاش مقتصره على البنانه. في حين ان البنانه ملي كنديروها الصراحه زوينه وعمليه، فكنعرفوا بان ملي كنديروها في البانيه مباشره اولا كنديروها في سلوفان ولا كنديروها في بابي الومنيوم كتكحال وكتخمج، والوليدات اون فوا كيشوفوها كحله ولا فيها شي ضريبات راه ما كيبغيوش ياكلوها. فهذه زوينه كتحافظ الصراحه على البنانه، شي حاجه اللي زوينه. والثمن ديالها كي قلت لكم هو 8 ديال الدراهم فقط. ندوزو هنايا كيف ما شفتوا معايا هاد لي تيرموس غنيين عن التعريف. هادو الصراحه واعرين زوينين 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 بزاف بالنسبه للسخونيه. هادو عن تجربه، والناس اللي داوهم شي اصدقاء شكروهم، داوهم الناس جربوهم وصيفطوا عليهم لاصحابهم والعائلات ديالهم. صراحه زوينين بالنسبه للبروده اولا بالنسبه للسخونيه. عندنا هذه نفس لا مارك، هذه راه ماركه المانيا، راه لا مارك كينز راه معروفه، شي حاجه اللي زوينه بزاف في الكاليتي. عندنا الشكل ديال اللون الاسود وهادو ديال الاينوكس. الاثمنه بحال هادو غنعطيكم من الصغير للكبير. عندنا الصغير الثمن ديالو 70 درهم، الموين الثمن ديالو 75 درهم، والكبيبر ديال يطرو الثمن ديالو هو 80 درهم. ثمن جد مناسب بالنسبه للكاليتي والجوده ديال الترموس. كي قلت لكم شي حاجه اللي زوينه بزاف، واثمنه حتى هي زوينه. فهذا الشيء ما خسرش في زبنائنا الكرام. دائما كيف ما كنقول لكم، دائما الجوده والثمن المناسب فقط عند هيري كويزين باذن الله. الجديد ديال هذا النهار هذا كيف ما شفتوا معايا جبنا لكم عاود هاد البريردات هادو. دخلوا جوج القياسات كيف ما شفتوا معايا. هذا الستيوت هذا والكبير ديالو هذا العائلي. عندنا هادو راه ديال اينوكس كيف ما شفتوا معايا، حتى هما نفس لا مارك اللي كنقول لكم شي حاجه اللي جوده زوينه بزاف. اينوكس ديالو زوين بزاف وتقيقلين تبارك الله. هذا راه غير الصغير وتبارك الله تقيقل. الثمن ديالو هو 85 درهم. وعندنا هذا القياس هذا تبارك الله العائلي، هذا الثمن ديالو هو 130 درهم. وكي قلت لكم الاشاره فقط، الاينوكس ديالو راه شي حاجه اللي جوده ممتازه. هذا راه ماشي اول مره غنخدموا به، وانما خدمنا به مده هذه، والصراحه مشكور بزاف ودائما كنتسناوه يدخل وكنوفروه لكم في المحل. ايضا بالنسبه لي تيير هادو البرقان ديال الحليب، ما كيقتصرش فقط على الحليب. كاين الناس اللي كيبغيو يطيبوا فيهم هكا قهوه، كاين اللي كيطيب فيهم هكا ليتيزان ولا شي حاجه. المهم كاين عندنا حتى هما دخلوا جوج القياسات، دخلوا جوج القياسات، القياس الصغير والقياس الكبير. حتى هو القياس الصغير الثمن ديالو 75 درهم، والقياس الكبير الثمن ديالو 130 درهم. حتى هو جوده ممتازه. هذا النهار هذا تقريبا الطبيله لا مارك كينز بامتياز كيف ما كتشوفوا معايا، ماركه المانيه، شي حاجه اللي زوينه الصراحه الكاليتي ديالها. فكيف ما شفتوا معايا راه الاينوكس ديالو حتى هو شي حاجه رائعه وطوب بزاف. الكاسرونات ديال الجرانيت حتى هما راهم متوفرين كيف ما شفتوا معايا. 5 ديال الكاسرونات هادو ما نحتاجش نهضر عليهم، لان بزاف ديال الناس اللي خداوهم من عندنا وشروهم خدموا بهم شي حاجه حتى هما اللي زوينه. كيف ما شفتوا معايا الشكل ديالهم اللي زوين فيهم، عاود انهم مخدومين صراحه. حتى بالنسبه لهاد بالنسبه للكبات ديالهم هنايا صراحه قليل اللي كيفكر في هذه القضيه هذه. ملي كنبغيو نكبو كتجي الكبه ديالهم سهله ومزيونه، ما كيتهرقش لينا داكشي اللي كيكون هكذا لداخل. فالصراحه مخدومين بزاف اليديده ديالهم حتى هي كيف ما شفتوا معايا. والجرانيت ديالهم شي حاجه اللي طوب الصراحه. 5 ديال لي كاسخول من الكبيره للصغيره، الثمن ديالهم هو 300 درهم. خليناه لكم بنفس الصوت ديال المره اللي فاتت، الثمن ديالهم هو 300 درهم. الجديد كيف ما شفتوا عاود عندنا هذا الباطور، هذا باطور الكتريك. جبنا لكم واحد لا مارك اللي حتى هي كنخدموا بها بزاف في شي حويجات هكا في الالكترو.
هذا صراحه زوين، لا بالنسبه في الشكل ديالو والشده ديالو كيف ما شفتوا معايا. اللي زوين فيه هو انه عنده هنا واحد الفونتيلاتور، واحد الفرفاره كتخليش الموتور يسخن، وحتى لي فيتاس راه عنده لي فيتاس من بزاف ديال لي فيتاس من السرعه القليله حتى السرعه اللي كثيره. غنحاول نشعلو لكم باش تسمعوا الصوت ديالو. هذه اقل سرعه كيف ما شفتوا تبارك الله راها كثيره. انا غاديه وكنزيد هذه الثالثه، هذه الرابعه، الخامسه. تبارك الله نجهد. وهنايا كيخرج هنايا كاينه فونتيلاتور باش كتبرد لينا هذا، ما تخليش يسخن. كنعرفوا باننا حنا العيالات بعض المرات كنبغيو هكذا نستعملوا كنطربوا شي حوايج اللي كتشد مده ديال 10 ديال الدقائق. مثلا ملي كنبغيو نطلعوا دي كريم ولا هذا كنبغيو كنستعملوا واحد المده كتكون شي شويه هكا كبيره، 10 دقائق 13 دقيقه 15 دقيقه. فبحال هاد لي باتور كيسخنوا لينا. فهذا شي حاجه الصراحه اللي زوينه. وحتى الثمن ديالو حطيناه لكم بواحد الثمن اللي جد مناسب وحصري عند ديالي كويزين اللي هو 150 درهم والاشاره فقط. بالنسبه لهذا كنقول عليه كميه جد محدوده. هو هاد لي مول هادو كميه فيهم جد محدوده، فكنتمنى ان شاء الله ان الناس اللي بالهم فيهم يلتحقوا بالمحل باش يستافدوا من هذا العرض اللي درنا لكم، اللي هو 150 درهم بالنسبه للباتور و150 درهم بالنسبه لليمون. ندوز معكم واحد السولد ديال هاد لي بلاطو هادو اللي كانوا لقاو اقبال كبير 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 بزاف. فهاد المره وفرناه لكم بثمن اللي ناقص على المره اللي فاتت. فكي كتعرفوا دائما كي كنقولوا لكم ملي كنطيحوا هكذا في شي ميزات فاحنا كنكونوا كنحاولوا ان شاء الله نكونوا السباقين باش انكم حتى نتوما تستافدوا من شي حوايج اللي كتكون هكذا ناقصه في الثمن وكتكون الكاليتي طبيعه الحال نفس الجوده اللي كنا كندوزو دائما، جوده اللي كتكون مزيانه. بالنسبه لي موتيف اللي فيهم هما هادو كيف ما شفتوا معايا. الشكل ديالهم هو هذا 4 ديال الزواقات، ربما تقدر تكون شي زواقه اخرى. المهم هادو اللي باينين. الثمن ديالهم هاد المره هو 80 درهم فقط. شي حاجه اللي زوينه 80 درهم، كميه محدوده حتى هما، ما نقولش محدوده بزاف وانما لا باس بها. فكنتمنى ان شاء الله انكم تستافدوا حتى نتوما من هذا العرض. البانيني اللي كنا كنتظروا راها متوفره حاليا، بانيني ديال الجرانيت ها هي توفرات. كيف ما شفتوا معايا الشكل ديالها. كنعرفوا بان في هذه الوقيته هذه ديال المدرسه راه حنا في هذه ديال المدرسه راه حنا كنستعملوا بزاف البانيني، لا المدرسه ولا غيرها، ولا حتى بالنسبه للعطله كيف كندوزوها كيكونوا لي ساندويتش وهذا، وفي المدرسه عاد خلاص كتكون كثر. فكنحتاجوا هاد المسائل هذه. الثمن ديالها هو 240 درهم كيف ما شفتوا معايا ديال الجرانيت. شي حاجه اللي زوينه بزاف، شي حاجه اللي ما كتستغناوش عليها الصراحه من غير انها زوينه، شي حاجه اللي ولات من الضروريات انها تكون في البيت. الثمن 240 درهم. والمفاجاه اللي هضرنا لكم عليها في الاول ديال الكوكوت كليبسو راه هي متوفره حاليا، راه كاينه في المحل مده طويله وحنا كنتسناوها. هذه صراحه رائعه بزاف ولقات اقبال كبير، ماشي مره ماشي جوج فاش كنا دخلناها. لا بالنسبه للانوكس ديالها كيف ما كتشوفوا، ولا بالنسبه للشكل ديالها مخدومه لي ديتاي كاملين صراحه. الصفاره ديالها هذه راه فيكس كتبقى هنايا، حتى المشكل ديال الصفاره اللي ديما سالفه لينا واللي زوين هو انها كتسد وكتحل بكل سهوله. الناس الله يشافي الجميع المرضى، الناس اللي عندهم مشكل ديال يديهم ما كيقدروش هكذا يزيروا الكوكوط بعض المرات الا ما تزيراتش مزيان ما كتصفرش لينا. فهذه الصراحه لا الحيله ولا السده ديالها رائعه بزاف. كاين توفرات بجوج ديال القياسات، وفرناها لكم في القياس ديال 4 يطرو وفي القياس ديال 6 يطرو. فكنقول لكم مرحبا بكم، راها متوفره. الناس اللي كانوا كيعيطوا ويعاودوا على قبلها كنقول لكم مرحبا راها موجوده. ندوز لهنا معاكم كيف ما شفتوا معايا
البلاطويات ديال البامبو حتى هما راهم متوفرين، اللي على جوج راه حنا وفرناه لكم كيف ما شفتوا معايا. الشكل ديالهم شي حاجه اللي زوينه. هادو اللي زوين فيهم الصراحه هو انهم ما كيقضي فيهم الماء حتى شي حاجه، كنخدموا بهم بكل سهوله. كنمسحوهم ونردوهم لموضعهم، كيجيو مزيونين هكا في الحطه. جوج ديال لي بلاطو الثمن ديالهم هو 135 درهم. وهذا كي كنقول لكم راه البامبو ماشي الخشب، شي حاجه اللي زوينه والكاليتي دائما كيف ما تعودتوا معنا. عندنا ايضا هذا لي بلاطو، هادو راه اون بلاستيك. كيف ما شفتوا الشكل ديالهم، لي موتيف اللي فيهم كيف ما شفتوا معايا. كاين هذا الموتيف هذا ديال القهوه، كاين هذا اللي كيجي هكا مرخم، شكل رخامه بيض كحل وداخل معاه شويه ديال الطوغي. كاين هذا فيه مريضه، كاين هذا فيه الرخام مرخم هكا بالطوغي والبيض. وكاين هذا اللي مرخم هكا ثلاثه ديال اللوينات، كاين فيه داك البلو ولا الدوغي مع لو نوار. جاي صراحه عطي واحد اللوين مزيون بزاف. وكاين هذا ديال الريشه كيف ما شفتوا معايا، تشكيله ديال البلاطويات. والثمن رائع رائع رائع، ثمنه هو 15 درهم فقط. كاين ايضا قبل ما نسيتو عندنا هذا بالنسبه للناس اللي سولوا على هذا الكراسه ديال البحر. هادو ديال البارا راهم متوفرين في المحل، هادو للتذكير فقط. صراحه هادو تاهما كانوا لقاو اقبال كبير بزاف. فاحنا الناس اللي كانوا جاو على قبلهم في هاد لا سيمين هادي كنقولوا لكم مرحبا بكم، راه حنا وفرناه لكم ولكن راه كميه محدوده جدا. فكنتمنى ان شاء الله الناس اللي كانوا طلبوا منا الا شافونا ان شاء الله انهم يلتحقوا باش يستافدوا. كتعرفونا باننا ملي كنوعدكم بواحد الحاجه راه غنجيبوها لكم، راه حنا كنبقاو عند الوعد ديالنا. والهلا حاشمنا، الله يجعلنا عند حسن ظنه باذن الله. نفس الثمن ديال المره اللي فاتت. اخر حاجه المفاجاه ديال هذا النهار، عاود النهار كثرنا عليكم مفاجات. هي هاد لابلاك هادي حتى هي اللي دارت ضجه كبيره. بزاف ديال الناس لقاوها في بلايص اخرين طالعه في الثمن بزاف، وجاو التحقوا وخداوها عندنا. ثمن جد مناسب والكاليتي شي حاجه اللي زوينه. دائما ماركه المانيا كيف ما كنقول لكم. هادو ديال هادو باش كنقول لهم كانوا ناس ديالهم ديال لا فوند صحيحه. كيف ما شفتوا معايا الشكل ديالها مزيون بزاف. كيمكننا نحطوها هكذا فوق البوطاجي، كيف كيمكننا اونكاستريوها. صراحه رائعه بزاف. الثمن ديالها هو 1450 درهم. مرحبا بالجميع. كنتمنى ان شاء الله هذا الشيء اللي قدمنا لكم يكون نال الاعجاب ديالكم. قبل ما نسيت كنقول الناس اللي اول مره كيشوفوا القناه يشتركوا معنا في القناه، يفعلوا الجرس باش دائما يوصلهم كل جديد. ما تنساوناش بلي جيم ولي كومونتير المزيونين. دائما بكم ومعكم القدام. شكرا بزاف للناس اللي كيراسلونا لا عبر الواتساب ولا عبر الانستغرام ولا في اليوتيوب، لي كومونتير ديال اليوتيوب. شكرا لكم بزاف. التشجيعات ديالكم هي اللي كتخلينا اننا نستمروا. شكرا لكم مره اخرى، وكنتمنى لكم دائما كي كنقول لكم الصحه والسلامه. وكنضرب لكم موعد الاسبوع المقبل باذن الله، ومع السلامه.